شوفوا انا قاعدة اصور لوج، انا قاعدة اصور. او هاي شباب، شلونكم؟ شخباركم؟ معاكم just هاجر، رجعنا لكم حلقة جديدة. طبعا اليوم يعني هي حلقة وبس. يلا تعالوا الحلقة، خلنا نبدأ. اوف، متى يكمل هذا الغدا؟ والله صار له ساعتين. هسه يكمل. يعني شنو هي تأخرت منار هواي. اي والله صدق يا ماما. هسه جو، ايش فيك انتي؟ صيح علي والله. يصيحون علي الا يرتاحون. يلا بسوي شو اسمه الكيك. okay، اخيرا جهزت. يلا خلصت. اي الحمد لله خلصتي. يلا خلينا نروح نتغدى. اكفو، خلنا نصيح هذه. هلا يا حلوين، يلا تعالوا خلينا نتغدوا. ها ايش غدانا اليوم؟ اليوم الأكلة اللي تحبونها، وبعد إذا واحد جاع راح أعطيه شطيرة شو اسمه البيض. هي ولا أنا مرة أحبها، هي ولا أنا أحبك مرة يا أختي، أحبك مرة يا حبيبتي، والله أحبك، وأنا كمان أحبك. يلا يلا هاي بس أكلاتكم، خلنا نحطها هنا. يلا تعالوا خلينا نروح. يلا بس هذه. يلا يلا يا ماما وبابا تعالوا انتم. هسه ايوه، يلا قعدوا هنا. يلا انا بقعد هنا. والله اليوم سويت لنا الاكل، ايش عجب؟ ايه حبيبتي انا مسويتها. لا يعني شنو؟ مبين انا ترى انا كله سويته. انت بيتك كنت من الصبح لهنا نايمة هنا على الكنفة، يعني شو تجذبين؟ الا تجذبين؟ ايوه الا جذب، ما يخصك. اي يلا يا ماما. ايه okay يلا، بسم الله. الله مين مسوي هذي؟ شكرا يا ماما، انا سويت هذي. يما الكذب، انت موجودة هنا حبيبتي، انا مسويتها يا يما. اي لا انت سويتها، خل انت كنتي هنا يمنا نايمة. لا لا ماما، لا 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 تكذبي يا حبيبتي، لا والله ماما لا. اوف استغفر الله. حم اسفة ماما. ها okay يلا عادي، ما صار شي ان شاء الله، عسى ما يقولون. الدجاج الفرخة اليوم ياهم مسوي لي الأكلة المفضلة اللي عندي أنا يا بابا. يلا أكلوا. الله هذا الأكلة المفضلة عندي. يلا يلا باكل. wow الأكل مرة مرة حلو، عاشت ايدك أختي. اي والله عاشت ايدك، وانا كملت. أشرب جاي. يلا بحطه هنا. يلا هيا بابا. ولا طيب ما هذا حلو. أكل. okay خلينا ناخذهن. أقول لك منال أنا جوعان. ها okay هسه راح أعطيك شي تاكله. Okay بابا. يلا بحطه هنا، باخذه حتى لا بابا أنا أخذه وأغسله عادي. ها okay. يلا يلا أكلوا أكلوا ما تاكلون. أوف شوف شلون يدللها ويقللها هاي حبيبتي. وعسى يعني ما أقول على بنتي، بس شو تردي على أبوك؟ لحظة، ترد على أبوك؟ Oh my God، ألكم. لا بابا أنا ما قصدي. قصدي عليك، أنا قصدي على منار، على قصدي منار. لا حبيبتي، بابا تضربني؟ اضربك وش اسمه وقسمة عليه. ايه ما حد يحبني اصلا هنا. يلا بس. وبعد ما خلصوا يلا شو اسمه انا قايم. okay، تريدون اغسل المواعين لو شو اسمه؟ بس هذا اختي، خلينا نجيب لها مي. يلا بجيب لها مي. والله خطية اختي، يلا هي ما مسوية شي. تجيب ال class ودرسه ثلج حتى على مود شو اسمه هذا مالتها راسها، خطية. يلا بحط هذا هنا. Okay، يلا بودي لاختي. Okay، يلا هاك اختي، وقفي. شكرا. يلا شربي شربي. والله صار سنينة. ايه صارت سنينة. حلو حلو. Okay، بروح الى هنا. Okay، هي اختي تصيح علي، بس يلا عادي، ماكو مشكلة. اختي هسه صرت زينة؟ ايه شوية صرت بس تريد تسوي زينة زينة. يلا يلا بس هسه كلو. مرة حلو. هذا تيجك اختي، هذه لأمي، لا هذا لأبوي. يلا مين هذا؟ الأختي، وذا الأمي. يلا بالعافية. الله يعافيك أختي. يلا بلم بكم المواعين، يلا حتى أروح أنا أغسل. يلا حتى نروح نلعب. لا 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 لا. ها ايش في؟ وقفوا، يلا يلا ركبوا بمكانكم، انا هسه وجايتكم يا اختي. انا الا ساعدك. يلا بحط هنا. لا لا الا ساعدك، الا ساعدك، يوم اساعدك اعطيني. لا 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 لا، لا عليك الله، لا انا اساعدك. يلا يلا حطيها بهذه مالتك. ايش اسمها هذه؟ Okay، يلا انا بحط هذه هنا. Okay، يلا تعالي. والله صارة شاطرة. يلا اليوم الثاني. يلا تعالوا. ها يلا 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 تعالي. شو اسمه في تروحون؟ ما بنروح نلعب. ها okay، يلا تعالي. Okay، لا انا ما اجي. Okay، يلا اول شي بغسل لكم. Okay، خلا اغسل علي. تك تك تك. يلا خلصت. يلا بعد هاي منا. تك تك تك. يلا حتى نروح للش اسمه للهذا نلعب هو. يلا راحت هذه، بنشف وجهي. يلا جيب الماء. يلا مسح وجهك حبيبتي، يلا بسرعة. ها يلا خلينا نمسح. يلا بذب هذا هنا. يلا تعالي، أنا بغسل وجهها مال. يلا بحط هذا مالتي. يلا بسرعة بسرعة، هسه راح يجينا أستاذ. إيوه لا لا نسيت، صدق راح يجينا أستاذ، بس عادي احنا 5 دقايق اليوم. يلا يلا هاكم، يلا لعبوا. أنا رايحة أجيب باسكلة وأجيكم من فوق. Okay يا أختي. Okay، جبت لهم مفاجأة. ترى توبة توبة، والله ما مصدقين، والله ما مصدقين. الله والله مرة حلوة. أشوفوا بس ما راح نلعب بيها. ها ليت. تك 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 تك. مين؟ أنا. السلام عليكم. وعليكم السلام. أنا الأستاذ. يلا يلا أدخل، يلا روحوا. ها؟ ولا حسن ولا حسن، نلعب. لازم يصير الدرس. يلا هو الدرس 5 دقايق. يلا يلا تعالي تالا وادم. شو هاي المفاجأة؟ هاي مفاجأة أنا اشتريتها لها. يلا هذا بوسك لكم مخروها. يلا درس اليوم مجموعة العلوم. يلا yeah، أنا أحب العلوم كتير. يلا bye، خلصت هذا. يلا تعالوا. و bye bye شباب، هاي قصتنا معاكم و bye.